like a Hellcat. Like a Hellcat. السلام عليكم، مرحبا بكم في اول فيديو في لاشين ديال عالم المونتاج. كنتمنى تعجبكم القناه ديالي بزاف بزاف بزاف. المهم انا في هذا الفيديو جيت لكم في اول ابليكاسيون كتعجبني بزاف بزاف، هي اللي هي كين ماستر. كين ماستر هي ابليكاسيون زوينه بزاف، اللي ما كنصح ليه ما عندوش البيسي يمونطي بها. يلا ندخلوا لكين ماستر. كما كتشوفوا تلقاوها هكا في الاول لوغو ديالها كين ماستر. المهم ادخلوا، اول حاجه تبركوا في داك الزائد. لقاش الزائد هي اللي كتعطيك هاد القياسات، كتعطيك 16 كنصحكم ديروا 16 لي فيديو. بالنسبه اننا نمشي نجبدو التصاور ندير انا ندير هادي. نتوما ديروا اما الانترو ديالكم ولا شي حاجه. ندير انا عالم المونتاج اللوغو ديال لاشين ديالي. ندخلوا لهنا كوش نديروا تكست نكتبوا عالم المونتاج. سمحوا لي، عالم المونتاج. صافي من بعد ما غادي نكتبوها غادي نجيبوها في اللوغو، احدى اللوغو ديال كين ماستر تما كاينه باش كتجي بان معروفه لاشين ديالك. المهم ندخلوا لكوش عاوتاني ونكتبوا عاوتاني تكست. ندخلوا نكتبوا مثلا، نكتبوا ديروا ابوني اي لايك. نديروا الكولور احمر، نكبروها شويه ونمشيو نديرو هنا الخط. كندخلو كنكتبو الخط. ديرو ابوني لايك نحطوها هنا. المهم غادي تزيد على حسب شنو ما بغيتي. دير انيماسيون دونطري، كدير مثلا شنو ما بغيتي نتايا. انا نديرو تورني او سون ونتقلوها. المهم عاوتاني نمشيو نقادو الكتابه ديال العالم المونتاج نديروها نبركو تما ونزيدو واحد 150. نمشيو للاكلات نديرو هذا، نديرو الكحل ولا ياكو نزيدو حتى هي. المهم عاوتاني غندخلو لنفس البلاصه، غادي ندخلو لكولور داغيير غنديروها عاوتاني هنايا. صافي نخرجو. المهم نمشيو ندخلو لبلاصه التصاور. ندخلو كاين. المهم هاد التصاور نخلي لكم منين جبتهم في صندوق الوصف. المهم حنايا نختارو، المهم نختارو هادي ديال لايك. هنا هي نختارو التليفون باليد بحال هكا. غادي نجيو تما كاينه محوليه. نجيو لهنا نبركو في ديك الزائد وغادي نديرو بلاتي هنايا في اللوغو باش تجي زوينه هكا. بهاد الطريقه نبركو على اللوغو اللي درت انا ونديرو نمشيو للغرافيك ونديرو هاد الغرافيك مثلا. تسمحوا لي ها نديرو هكا نشوفوا اللوغو. المهم الحاجه اللي بغيتو نتوما يجيو كنديروها. المهم غادي ها هو شو كيجا مزيانه هكا. المهم فاش غادي ندخلو لهنايا التليفون غادي نجيو الاول ديالو هنايا هكاك. بلاتي نقادو هادي ما عجبتنيش نديروها هكا. هادي زوينه هكا. غادي شو كي جات البنات ندخلها. غادي نجيو نرجعو التليفون بلاصه في الاول نكبروها باش تجي الكتابه فين ما بغينا. كنصحكم بهاد عالم المونتاج طولوها، كل ما زيدتو كل ما كطولوها على الفيديو كامل.
نجيو لهنايا نديرو كوش ونديرو التكست، نكتبو مثلا السلام كيف درتو، انا توحشتكم بزاف مثلا، ولا توحشتكم بزاف. صافي نديرو اوكي، وغادي نديروها بالكحل ونديروها ونمشيو لهنا نحطوها على القياس ديال التليفون. سمحوا لي ندخلو نكتبو عاوتاني. سمح لي ونبداو هاد لا فيديو واحد لابليكاسيون نكتبو. سمحوا لي بهاد لا فيديو نكتبو مختصة بواحد لابليكاسيون ديال مونتاج، ابليكاسيون ديال نرجعو مونتاج ونديرو اوكي. وغادي نجيو تاهي نديرو الكحل ونقدوها على حساب التليفون. المهم هكا نطلع شويه نصغروها شويه، نزيدو نصغرو شويه هكا كتجي هكا مزيانه هكا. صافي غادي نمشيو نبركو على الكتابه، غادي ندير انيماسيون، ندير غليسي فيغ لا دروا، غادي نكحلو نديرو نتقلوها. صافي هكا انيماسيون غليسي فيغ لا دروا ونتقلوها، كتجي هكا تدخل. مغاديش تجي نيشان تجيب هاد عاوتاني نديرو انيماسيون ونتقلوها. المهم هكا كيما كتشوفو هكا غادي تجي هكا كيما كتشوفوها جات مقادة. صافي غنزيدو نطولوها على حسب التصويرة، عاوتاني ما كاين نزيدو نطولوها على حسب التصويرة. صافي هاك ندخلو الميديا، نشوفو نمشي لنفس البلاصة فين عندنا لي لوغو، ندخلو نختار اللوغو ديال فيه هكا فيه لايك. هاهي هاد اللوغو كتشوفو ها هو نبركو عليه، نقصو من هذيك شويه باش تجيني جامعة، ونبركو على الزائد نقادوه، نديروها نمشيو ندخلو نديرو ديال 3D نديرو بواط سوربريز. كنقصو من الكتابة شوية. لا علم المونتاج غادي تسمحولي نزيدو نطولو علم المونتاج بلاتي تنقاد بلاتي زينو. المهم نقصو من الكتابة هكا، وغادي نطلعو نمشيو لداك ديال علم المونتاج غادي نزيدو فيها، ندخلو للتكست نديرو ما تنساوش ديرو لايك وابوني ولا الحيد لبلاتي. لا مهم نحيدو داك ابوني ونديرو نطول لتحت ونديرو لايك وابوني. لا بلاش بلا ابوني نديرو نخليو غير لايك باش تجي زوينه. المهم نديرو اللون الكحل، لا الكحل نديرو صافي. قلتلكم نزيدو فيها هكاك، وغادي نقصو نقدوها مع النيشان مع التصويره. المهم غادي نمشيو زينو نمشيو لكوش نديرو نديرو داك اللي الفوق، غادي نمشيو للبلاصه فين كاين لي لوغو ديالنا.
اسمحوا لي قلت لكم قبيل تبلوكا التليفون. المهم غادي نمشيو للكروما نديرو كحل وهاد التقادات. كما كتشوفوا غادي ندخلوا للبلاصه ديال الصابور، غادي نمشيو لداك البلاصه فين وريتكم داك لي لوغو، وغادي ندخلوا نديروا اللوغو ديال واحد سبسكرايب يا هو هنايا نبركو عليه. هذا نطولوا داك على المونتاج، نتوما تكون عندكم على حسب سميت لاشين ديالكم. وغادي نمشيو عاوتاني ندخلوا المهم ندخلوا لبلاصه الصابر عاوتاني، نمشي لنفس البلاصه وغنلقى نمشي نجبد واحد هذا اللي في الخضر اللي ما وريتكم درت لكم فيه السام، نمشي هو اللي فيه. المهم هانتوما تشوفوا شنو به. غادي نمشي وغادي نبرك عليه، نبرك هنا نكبرها. المهم هي كما كتشوفوا غادي نبرك عاوتاني عليه. غنمشيو لكروما كي، غادي نمشيو نديرو اللون الخضر. ها هو صافي يتقاد غير بفوت برك تقاد. وهذه اللي درنا ديماغي غادي يمكننا ندويو الاوديو اللي غادي نديرو تما، كاين اللي يمكننا نكتبوه. المهم زوينه هاد لابليكاسيون بزاف. صافي غادي نجيو لهنا. المهم راكم تفرجوا كي كتجي. كما كتشوفوا غادي نمشيو ندخلو نكتبو في التكست بسلامه. نمشيو نديرو لا كولور كحله، نكبروها، غادي نحطوها هنايا. المهم هكا غادي ندخلو لبلاصه ديال اللوغو، نديرو مثلا هاد الراجل اللي واقف داير هكا في الصباغه. المهم غادي نطولو هاديك الكتابه حتى هي ديال عالم المونتاج، نتوما ديرو على حسب اللوغو ديالكم. المهم نجيو نبركو في داك الزائد نديرو حنا كي بغينا. مثلا ندير انا هادي عجباتني، ندير هادي بهاد الشكل تجي، ندير اوكي. غادي نمشي نتفرج بلاتي يمشي هنايا هكا. شتو كي جات داك ديال سبسكرايب، مبينش كاع داك الغلاف الخضر. غنمشيو ندخلو لبلاصه تكست، وغادي نديرو دعموني باللي لايك و فعلوا
الجرس. بعد دابا هاكا ونديرو الكحل مثلا لما تجيش باينه البيض هاكا نكبروها شويه هاكا غادي تجي صافي. مهم ولا بغينا نديرو لا ميوزيك غنمشيو ندخلو الاوديو وغادي نمشيو نديرو غير سورس دو ميوزيك. المهم هادو كاينين لي ميوزيك هنايا كاين طوالين ميوزيك طوال وهاد ريسورس دي زيفي سونور غادي هنايا كاينين قصارين زعما غير ديك العرض شويه. ندخلو عاوتاني الكوش نمشيو نديرو. المهم هذا الا بغيتو تشريو زعما تيليشارجيو هادو اللي كندخل مني انا كندير غادي تجيو لهاد اف اكس غادي تلقاو واحد التصاور غادي ديرو اللي فيهم برومي لا بحال دابا الكتابه غادي تبركو غادي ديرو انستالي ديرو انستالي. انا ديجا فهمتيني صافي هكاك في كلهم غادي تلقاوهم هكا. ومن بعد غادي ندخلو نمشيو نبركو في داك السهم الفوقاني غادي نمشي ندير اكسبورتي ونديرو صوتي ونخليوها تيليشارجي على راحتها عاد نجيو لها عاوتاني. من بعد ما دخلات يمكننا نمشيو نديرو نبارطاجيوها مع في واتساب في يوتيوب نيشان اللي بغينا. ودابا من بعد ما وصلنا للتالي كنتمنى تعجبكم الفيديو بزاف، متنساوش ديروا سبسكرايب والجرس باش يوصلكم جديد.